انت ده بتاعك؟ انا بعد ما اخذت شيء. كده بتشد. البس ده، البس ده وانا هلبس ده. كفاية كده. حالبس هول. البس ده وانا هلبس الاسود ده، بس مش عارف يتلبس تحت ايه بس. حلو هيدا، حلو ما هيك؟ حلو. نص ساعة ولا بعد؟ بس قطعت نص ازاي؟ ساعة؟ شوي. حلو لبس الصح ولا؟ نص ساعة قطعت لا ولا لسه بعد؟ شوي. ليك شو بلبس من فوق؟ خليك كده خلاص. لا لا بدي البس شيء بعد بموت ضحك روق. كثير حلو موت ضحك. والله هذا حلو يا سعد. حلو هيدا ما هيك؟ كثير حلو. لا بيلبق لي، لا لي انا. مش حلو؟ ليك حلو؟ امسك. انا هيدا الشيء. هيدا عرفت مين هو؟ Matrix. ليك بالاقفال الغنية لازم تكون نفس المقام، يفوتوا ببعض. هذا شو؟ عجم؟ تبع ويتني هيوستن. شو؟ انت حبيتك وبحبك. قلت لك عجم. طيب ما معروف. هيدا بدي اعمله مع الموبايل هي اول ما أجي. ما فيك تقول عن English عجم يعني. هو ايه؟ major major. انت حبيبي انت. شفت Matrix؟ Matrix؟ ما هو M ايه؟ Matrix. M ايه؟ يعني انا المفروض دلوقتي معايا الشفيره. ايوه الشفرة. شفيره قال لي. مش حلو، مش حلو يا فيان، مش حلو ابدا، مسخرة. طب هيدا costume ايه ده؟ والله العظيم بحسبه نسيم. انا.